فاقول له اخلع روحك اول يلا تفوت على الوادي المقدس وادي حوران. يا ابن الساهلات وسينكم عين. واضح اللي يعرف اخلاق عدنان، وانا ابن الساهرات على المصلاه ويباتا على العفاف اليومكم انهان. الفوارق بيننا منا لقابيل وتعبر للعصور بدولة الجان. ابوي لبس مجابه وعرش بلقيس وصديج المكن القدرة لسليمان. الحديد اللان بس لجفوف داوود لزمته ومن لزمته استسلم ولان. انا الواقف على الحد كاظ الليل، انا السبح عتاد بوقت الاذان. اللي ويا البندقية اسلوب عشاق، وانا ويا الرصاص تقول خوان. شاجور اختلف عن الشواجير مثل رجال زين وصاحب لسان. بهوى ام عريف يحكي وكاتل الشوق، ابو الذوق اللي يسمع يقول عريان. على خط النار كله ما تواريت، شاخص مدفعيه وصدر ميدان. على الفرضه وشعير استدرج الموت، قلب الموت اللي بصدره عنوان. اطب للعركه شايل هيبة شيوخ، اجيتك قوم وعدل شفك فلان. شوفوا فعلا يغثني تطيح سجيل، ولكن علي يحب نتشامر اغصان. نسر بيريتي طاير مستعد ليش؟ لان تدري بعظمة عقال شعلان. اذا انكت هدوم تطيح جبهات، خراطيش وشوايا وسحب دخان. منعرق تشتم من بعيد بارود. اذا امسح تشمع الطاب الاردان. اذا انجرح ينزف جرح ايات، كريات اللي بدم حروف قران. السواتر من نحطها بقمة تلوذ، السواتر من نحطها بقمة تلوذ.